يا نور الهلال أقبلت، وطال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح رمضان، رمضان رمضان يا حبيبي، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. 1، 2، 3، 10. Hi guys، اليوم رجعتكم في فيديو جديد، وتقولون لي ليش يعني صوتي يعني مو عالي. أنا أريد أسوي مقلب بليلي، ويعني راح أقر غرفة بس لا تسمعني ليلي لأن هي يم قرب. ها، انت قاعدة تصوري؟ لا لا، بالعكس. شو قاعدة أسوي؟ إيه. ردي ردي، انت شبيك عقليا؟ ردي، شبيك؟ ردي هسه. بديت الفيديو، أنا راح أبدي. السلام عليكم ورحمة الله ردي وبركاته. هذاك فيديو جديد. يا ربي، ردي. ردي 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 ردي. ما راح اصور فيديو اذا ما رديتي. يعني بكيفي كيفي، يعني بكيفك. ردي ردي ردي، شبيك انت؟ ردي ردي، شبيك؟ عضتش بزونة؟ شو شو؟ مش هنروح المطعم او شيء؟ ما ادري هي وافقت او لا. كويس، يلا دخلي طبطبي. يلا، شو ترجين تطلبين؟ يلا عادي، انا اطلب. يلا يلا بسرعة، تردين لا ابطل من شغلي. يلا بسرعة يلا. اريد سمك، وهي هاي اريد سمك حامض. اي كان قلت ليش هاي دفع الفلوس، نسيت. لو تدفع الفلوس تطلعين برا. يلا بس أنا بس أنا ما أدفع فلوس. اكلي، ما عنديش فلوس. طيب ردي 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 ردي. يعني الحين ستردين ولا لا؟ مقلب شبيك؟ بابا. صار لي ساعة يعني مقلب. لو متابعين قالوا لك أنا طلعت من راسي هذا، من راسي هذا الخبر. يلا خلينا ننهي الفيديو هذا، بس like و subscribe جرب الجرس حتى نوصل. بلا هاي من راح.